السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في هاد لا فيديو. دونك غادي نديرو تتميم الكور ديال بلو. دونك غادي نشرحو شنو غادي نديرو اليوم. دونك هنايا اكسبلوطاسيون دو لا بيير ناتوريل، عمليه ديال ديك الاحجار ولا الصخور الطبيعيه. اولا شنو غادي نديرو في هاد الفيديو هذا؟ غادي نشدو هذوك لي غوش اللي قرينا عليهم، الصخور البركانيه ولا الناريه والصخور الرسوبيه والصخور المتحوله. هاد ثلاثه هادو اللي كنا عطينا في لا فيديو السابق، كل صخور عطينا باش كيتميز اولا لي زيكزامبل. هادوك لي زيكزامبل هما اللي غادي ندرسوهم اليوم. يعني كل غوش غادي ندرسو على الاقل ثلاثه اولا جوج ديال لي زيكزامبل منهم، وباش كيتميزوا وفاش كنستعملوهم، لان هادشي ضروري جدا. دونك اول حاجه غادي ديروا هو انكم تبارطاجيو مع صحابكم اللي عندهم لا باتيمون، اللي عندهم باتيمون ولا لو جيني سيفيل. داكوغ. دونك بالنسبه لغوش اني الصخور البركانيه او الناريه، اول اكزامبل اللي كنا دوينا عليه سابقا شنو هو الجرانيت. كاين ولا ما كايناش؟ دونك الجرانيت اول مثال، هذا راه باين من السميه. دونك لي كاركتيرستيك ديال هذا الجرانيت شنو هي؟ اول كاركتير اللي هي، نكتب بالاسود احسن باش يبان لكم مزيان. دونك grand résistance à la compression. Donc اول كاركتير اللي هو grand résistance à la compression، يعني واحد عنده واحد المقاومه كبيره ديال الضغط، يعني كيقاوم لنا الضغط. داكوغ. تاني مميزه شنو هي très lourde اللي هي ثقيل بزاف. هاد الجرانيت عنده واحد المميزه، هو انه ثقيل بزاف، يعني خص واحد جوج الناس ولا ثلاثه الناس يلاه يهزوه يتكافاو معاه. داكوغ. تاني اولا الثالث مميزه اللي هي سوليس. كتسمح على هذا الخط العجيب، يعني خطي ما كنكتب باليسريه، خط عندي شويه difficilement travailler. دونك سوليس difficilement travailler بمعنى انه صعيب اننا نخدمو هذاك الجرانيت في الشونتي اولا في داك العمل ديالنا، نخدموه ونخليوه، الا خاصنا نراقبوه. داكوغ. وهو صعيب في الخدمه ديالو. دونك هو الجرانيت من اصعب المواد اللي في الخدمه ديالها، دونك صعيب بزاف. رابعا اللي هي mauvaise ouvrabilité. نرى واحد ouvrabilité. دونك mauvaise ouvrabilité يعني عنده واحد القابليه ديال التشغيل ضعيفه جدا. دونك utilisation فين كنستعملو هاد الجرانيت؟ كنستعملوه اول حاجه في الفاصاد، عندنا الفاصاد اي لي زيسكالي، او بيان سور هادشي راه كيتستعمل في لو باتيمون. اذا اول حاجه فاصاد اللي هما الواجهات، مثلا فاش البلاصه فاش كنديرو على برا ديال الديور كنديرو السراجم. دونك لي فونيتر هادوك البلاصه راه هي واجهه بالنسبه، يعني كنقولوا ليها واجهه. كنتمنى تكونوا فهمتوا البلاصه فاش كنديروا فيها السراجم، هذيك راه واجهه.
اسكاليي لي زيسكاليي وفي الدروج كذلك. دونك الكرانيت كنديروه في الفاصاد على برا في الواجهات اللي على برا ديال البنايات وكذلك في الدروج. داكوغ. ندوزو لثاني اكزامبل اللي بالنسبه لي غوش اني اللي هما البورفير. بورفير هذا حتى هو دوينا عليه في الفيديو السابق والمعنى ديالو. بورفير اللي قلنا هو الرخام السماقي باللغه العربيه. دونك بالنسبه للكاركتيرستيك ديالو باش نفرق ما بين هاد اللون واللون الاخر ديال لي كاركتيرستيك ويوتيليزاسيون ندير لهم باللون الاصفر. مزيان. دابا ندوزو لي كاركتيرستيك ديالاش ديال لي بورفير. اول حاجه اللي هي نحاول نكتبها هنايا compact et dur et petit et grand cristaux. Cristaux disposés. دونك راه عندي كتبه شويه هذا لان الكاميرا العصا ديال الكاميرا جايه على هاد الجهه ديالي ديال اليسريه. سمحوا لي بزاف على هذا الاشكال. دونك compact et dur avec des petites et grands cristaux disposés. كيفاش ان هاد البورفير هذا الرخام السماقي كيكون مدمج. هذه اول حاجه. وعنده واحد الصعوبه فاش في البلورات ديك البلورات اللي مرتبين هما على شكل صغار وكبار. دونك بحال هكا كاينين هنايا وكاينين هنا بحال هكا. يعني عنده واحد مدمج ومترابط وصعيب انك تفكو. مفهوم؟ دونك صعب في التفكيك ديالو. دونك هذا بالنسبه الكاركتيرستيك ديال لو بورفير. اول كاركتيرستيك. ثاني كاركتيرستيك اللي هو ريزيستون. انا غادي نقرا لكم باش حتى الا ما فهمتوا الكتابه على الاقل تكونوا سمعتوا الكلمه مزيان. اليجور او اجون. دونك هاد المميزه هادي كتكون عندنا بزاف ديال اتموسفير دونك اتموسفيريك. كملوا من عندكم. دونك ثاني مميزه اللي هي ريزيست اليزور اي او اجون اتموسفيريك، بمعنى انه كيقاوم التآكل. ليزور اللي هو تآكل يعني كيتآكل، وكذلك اجون اتموسفيريك يعني عوامل الجويه. يعني هذا عنده واحد المقاومه ما كيخليش انه يتآكل، وكذلك كيمنع التآكل وكيمنع حتى العوامل الجويه انها تأثر عليه. هذه واضحه. ايتيليزاتور كنستعملوه في بيير ابافي. بيير ابافي هذا غنخليه لكم على شكل الصوره حتى هو. بيير ابافي هذا بيير ابافي فين كيكون في داك الرصيف. كتعرفوا الرصيف فين كيمشيو الناس الراجلين. دونك هذاك الرصيف كيكون فيه بعض المره قطع. مثلا مثل لكم هنايا كيكون على شكل قطع بحال هكا. مثلا هكا كيجي واحد اخر داير هكا. مثلا هذا الرصيف كيكون على هذا الشكل. دونك قطع مركبه مع بعضياتها مكمله مع بعضياتها على شكل رصيف. داكوغ على شكل رصيف. مزيان.
هذا كنستعملوه في الرصيف. دونك بالنسبه للثالث مميزه اللي هي لو بازلت اللي هو عباره عن حجر بركاني. البازلت هو حجر بركاني. لي كاركتيرستيك ديالو اللي هما très dur et très compact، بمعنى انه صلب جدا، قاصح ومدمج، يعني عنده واحد يعني مترابط مع بعضياته بواحد الشده قويه، وكذلك صلب يعني عنده صلابه. كذلك هذا ريزيستون و اجون، هادي راه شرحناها غير دابا. و اجون اتموسفيريك، بمعنى انه كيقاوم العوامل الجويه. اتموسفيريك. ثالث مميزه اللي هي très difficile à travailler، يعني صعيب في العمل ديالو، عنده صعوبه في الاستعمال. داكوغ. ايتيليزاسيون كذلك فاش كنستعملوه في ميور دو كي اللي هما الجدران ديال البحر. غنخلي لكم الصوره جانبها باش تفهموا مزيان. دوك في الاخر ديال البحر مثلا، اولا داك القنطرات اللي كيكونوا دايزين من البحر، راه هما عباره عن كيديروا حائط. الميغ هذا ميغ دو كي عباره عن جدران ديال البحر. داكوغ. كنستعملوا في هذا الجدران البازلت. داكوغ. ايه كذلك بريز لام، هادو حواجز الامواج. غنخلي لكم الصوره جانبه. داكوغ. دونك حواجز الامواج هادو كيحجزوا لنا الامواج انهم يزيدوا القدام، يعني حابسينهم. داكوغ. كضربهم البحر كيرجعوا. داكوغ. هذا بالنسبه لو بازلت. نمشيو للثالث اولا رابع، عفوا الثاني، لي غوش سيديمونتير اللي هما الصخور المتحوله. دونك المثال الاول اللي غادي نديرو عليه، نغير اللون، اللي هما لو كالكير. هذا باين. دونك حجر الكلسي، الكاركتيرستيك ديالو كالكير. نبدا من مثلا، والله هنا نيت كالكير تري سابلو، بمعنى انه راملي بزاف. دونك بون résistance à la compression في الاخر غادي نوريكم شنو تحفظوا بزاف بالنسبه لهاد الامثله. دونك عنده واحد المقاومه جيده للضغط. ثالثا واخيرا intégration rapide de la couleur يعني عنده واحد التغيير في اللون، دغيا كيغير اللون ديالو كالكير. اما بالنسبه للإيتيليزاسيون كنستعملوه في ماسونري. هذا
وتقولوها بزاف حتى هي وماسونغي اللي هو السور ولا البناء. داكوغ، نتمنى تكونوا فهمتوا هذا. ندوزو الان النوع الثاني او ليكزامبل الثاني اللي هما بيير بلوز. هاد النوع من الاحجار عندها الكاركتيرستيك ديالها انها كتقاوم لينا ريزيستانس à la compression. D'accord? Et كذلك absorption d'eau. بمعنى الاولى انها مقاومه للضغط، هذه باينه. absorption d'eau يعني قادره على امتصاص الماء، كتمتص الماء مزيان. دونك ثالث حاجه اللي هي ريزيستانس à l'usure، يعني كتقاوم التآكل à l'usure. داكوغ، مقاومة التآكل. مزيان. نمشيو الان للإيتيليزاسيون. معرفتش واش هذا اللون الازرق واش كيبان مزيان اولا لا، غنحاول نبدل ندير اللون الاسود. دونك utilisation pour les travaux publics. دونك في هاد البيير بلوز كنستعملوهم فاش فاساد. دونك فاساد، عندنا فاساد اللي ديجا شرحناها قبل. دونك عندنا فاساد وعندنا سوباستون. سوباستون هو داك الساس اللي كنقولوا ليه. كذلك عندنا سوي دو بورت. سوي دو بورت هي العتبه ديال الباب، هذه باينه. سوي دو بورت اولا اي دو فونيتر. كذلك ابوي دو فونيتر اللي هو هذاك الحديد اللي كنديرو في السراجه، هذاك الحديد اللي كيكون داير هكا. اطون كتب هذا. السلام عليكم. دونك داك الحديد كيكون هذا مثلا، هذا هو السرجه، كيكون داك الحديد داير هكا. كنعاودو نشوفوه في الديور وكيديروا هنايا الورد. ياك فهمتوني شنو قصدت؟ داكوغ، هذاك الحديد اللي كيكون هكا اللي داير على السرجم. دونك هذا ابوي دو فونيتر. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا لحد ديال الان. دونك غادي ندوزو المثال الثالث اللي هو الكريست. دونك هذا الكريست من بين لي كاركتيرستيك ديالو اللي هي تري دور. نحاول نكتب هنايا تري دور اي كومباكت، بمعنى انه صلب جدا ومدمج، هذه راه باينه. كذلك دو وتوش، يعني لين رطب
داكوغ. دو اوتوش يعني رطب لين بهذا المعنى. ثالث كاركتيرستيك اللي هي ريزيستون. او اجون atmosphérique. داكوغ. اتموسفيريك يعني مقاوم للعوامل الجويه. هذه كنشوفوها بزاف. utilisation كنستعملوه فاش melon brut de construction. دونك كنستعملوهم في الحجر الرخام. داكوغ. كذلك في لي ديشي servant à la fabrication de briques et du bloc de construction. استسمح لي هاد الكتبه. دونك هنا كيفاش الاتيليزاسيون. مولون بغيت يعني الحجر الرخام. لي ديشي servant à la fabrication de briques et des blocs de construction. بمعنى انه كنستعملوه في النفايات في صناعه مثلا الطوب وداك الكتل ديال البناء. هادشي فاش كنستعملو فاش كتستعمل. داكوغ. ثالث ولا اخر اكزامبل نتمنى يكون هادشي واضح مزيان. دونك لو غري. لي كاركتيرستيك ديالو اللي هما اولا absorption دون كيقاوم لينا امتصاص الماء. داكوغ. امتصاص مقاومة الماء. ريزيستون. في الاخر ان شاء الله غادي ندير لكم واحد غيزيمي بتيت غيزيمي باش دغيا تحفظوا هادشي اللي قلنا، لكن حتى نكمل الكور كامل يعني خاصكم تدعموني شي شويه. داكوغ. نحتاج الدعم ديالكم باش انا نزيد نشر المزيد والمزيد من الفيديوهات. داكوغ. دونك ريزيستون او اجون اتموسفيريك هادي باينه. ثالثا résistance moyen à la compression. بمعنى أن كيقاوم واحد المقاومة، عنده واحد المقاومة متوسطة للضغط. مزيان. غندوزو للآخر غوش اللي هما الغوش ميتامورفيك. الصخور شنو قلنا عليها؟ المتحولة. مزيان. دونك بالنسبه لي غوش ميتامورفيك اول حاجه غادي نبداو كاع هي كوارتزيت. مزيان. دونك بالنسبه للكوارتزيت لي كاركتيرستيك ديالو هو انه تري دور قاصح حتى هو صلب جدا. تاني كاركتير هي سيرفاس
rigueuse et résistant. Et résistante à l'usure. قلنا عليه تآكل à l'usure. مزيان، بمعنى ان السطح ديالو كيفاش غنقول لكم خشن، يعني حرش. بهذا المعنى السطح ديالو حرش وكيقاوم لينا التآكل. داكوغ. ثالث مميزه اللي هو ستابل، بمعنى انه مستقر و انفلونس atmosphérique. داكوغ، بمعنى انه مستقر. التأثيرات ديال الغلاف الجوي يعني مستقر هادي. مزيان. ايتيليزاسيون فين كنستعملو؟ اول حاجه في دي الصول، الارض، اراضي، كذلك لي زسكاليي، الدروج. مزيان. دونك هذه نتمنى تكون واضحه. اخر اكزامبل في لي روش ميتامورفيك اللي هما ماربر. غنشوفوا الرخام. عنده القدره باش انه يغير اللون ديالو. اول حاجه انه صلب، ثانيا كيقاوم العوامل الجويه، ثالثا عنده تغيير، عنده القدره باش انه يغير لا كولور ديالو. ايتيليزاسيون فين كنستعملوه؟ اول حاجه لي زيسكاليي، تا هو بحال البازلت ولا الكوارتز. دونك في لي زيسكاليي et du sol. مزيان. دونك هاد ثلاثه العوامل حاولوا تعقلوا عليهم مزيان، اللي هي تري دور اي كومباكت دو اولا عفوا ريزيستانس و اجون اتموسفيريك، اي ثالثا ابسوربسيون دو. هاد ثلاثه العوامل عقلوا عليهم مزيان. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا في هذا الفيديو مزيان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.